بيان دابا ندوزو ليكزارسيس 3 تا هو راه ساهل بزاف. شنو كيقول لك هاد ليكزارسيس 3؟ كيقول لك écrire l'algorithme qui permet de calculer le maximum de deux entiers quelconques. très bien. دونك شنو قال لك حسب لي ديال واحد الماكسيموم ديال جوج ديال الاعداد غادي نعطيك يكونوا كينتميو، قال لك اونتي دونك كينتميو للزد في الالغوريثم ماشي ان. دونك نبداو الالغوريثم ديالنا. الغوريثم شنو نسميو ماكسيموم. très bien. من بعد ندوزو دابا الديكلاراسيون. عندنا شي كونستونط؟ لا. دونك شنو عندنا ا و بي، يعني قالك دو زونتي كيلكونغ يعني ا و بي، نسميو حنا ا و بي. غنديرو فاريابل، غنديرو ا بي فيرغول بي، ونديرو ليهم التيب ديالهم دو بوان. التيب ديالهم غيكونو اونتي يعني كينتميو للزيرو. متفق؟ دونك دابا غنبداو الالغوريثم ديالنا. غنديرو ديفيت، متنساوش ديفيت. très bien. دونك ديفيت اشنو خصنا حنا؟ خصنا او بي. دونك غنكتبو لي اكريغ، نعطيو ليه واحد الميساج في ليكرون. اكريغ سيزي اولا دوني اولا سيزير دو زونتي A et B. سد الميساج ديالك، سد القوس. دونك كيف ما قلنا هذا الميساج كتكتب ليه في ليكرون. غدير التالية، كتسنى يعطيك A و B كينتميو للزد. تخي بيان. دونك بالنسبة لهنا فاش درتي A و B درتيهم بالترتيب. A و B دير ليغ A B، مديرش ليغ B A. في هاد المثال ماشي مشكل، حيت الماكسيموم فاش غنديرو سي غنحلو المشكل. مي كاين شي تمارين اخرين ما خصكش تقلب هنايا ليغ، تكتب لي هنا ا و بي وتقلبهم دير بي ا. تبقى حاول دير نفس الترتيب ا بي. très bien. دونك وصلنا لهاد المرحله. دونك عندنا المشكل فين كاين؟ اللي عطانا ا و بي يقدر يكون بي هو الماكس، يقدر يكون هو ا هو الماكس. دونك هنا غنديرو الماكس تا هو غادي يكون اونتي. très bien. دونك غنديرو سي، نبداو سي ديالنا. سي A supérieur ou égal à B. alors يعني إلا كان A كبر أو يساوي B. دونك شنو غادي غنديرو A هو الماكس. مي سينو واش غتكتب ليه بي كبر من A؟ قطعا نو، خصك صافي سينو هو عارف. يعني هو اصلا في الالغوريثم فاش درتي لي سينو عندو سميتو الحل الثاني. دونك الحل الثاني عندو هو ا انفيريور ستريكتومون ا بي. تخيل بيان. دونك ما تكتبهاش لي عارف رضي عليك، ما تكتبهاش. دونك سينو بي هو الماكس. كملتي سي، اجي نكملو هنا ودير فانسي. ديما فاش تكمل سي ساليها بفانسي. دونك دابا شنو غادي دير؟ تعطيه سميتو الماكسيموم. دونك غدير لي اكريغ، كتب لي في الميساج اكريغ ميساج لو ماكسيموم de deux entiers de A et B I. يعني الماكسيموم ديال A و B هو دير جوج مقيطات، تسد الميساج ديالك ديال الفيرغيل الماكس حيدو من الميساج باش ميطلعش لي ماكس، خصو يطلع لي الاجابه ديالك واش A ولا B. متفق؟ ونسدو ونساليو الخاتمه ديالنا هي فين. يعني سالينا الالغوريثم. كنتمنى يكون ساهل، راه التمرين يعني بسيط بزاف غير باش تفهموا كيفاش نستعملوا هاد السي. من بعد غنديروا واحد التمارين اللي غادي تكون فيهم سي وسي. كيفاش؟ دابا غنديروا سي، نعطيو لاكسيو ديالها وغنديروا سينو
وغنديرو في وسط سينو سي عاوتاني غنعطيو لاكسيو ديالها وندير سينو، عاوتاني وسط سينو الاخرى نديرو سي، عاوتاني نبقاو غاديين سينو مثلا حتى لهنا. درنا هنا سينو ولا اخرى ياك. دونك اشنو غادي تجي دير في فانسي؟ كل وحده غتعطيها الفانسي ديالها. دونك هنا غتعطي فانسي، هنا كذلك غتعطي فانسي، وهنا كذلك غتعطي فانسي. صافي. نتمنى يكون واضح. غنعطيو مثال باش نفهمو اكثر.